شوف كذا اجمع سكتك حبي تقاصر الدرسيه شوف قروكو. نقول لها خذيها موسى. تقولي له قال لي غدا تموتي. ما تموتي بعمرك. متابع عمرك ما ودابا انت اللي قلتي درسيات جمعات كركب. انت اللي جبتي الموت، الموت والو درت الدار ودرت كل شيء. ودابا انت اللي جبتي الموت. ما بغيتي تقول لي ما بغيتي تقول لي انا عند الصحراء والحوسين. صافي جيبيهم. نجيبهم. انا سالوا بتعلم. سلمي على المشاهدين بعدا، سلمي على المشاهدين. هايدي خذي مني لا ناس دايرين بخليها او جراح الحريره هذه دابا خدنا الواحد احنا تنسكتوا دابا هذا الخريج ثاني. على ضربتي قلتي لي انا خدمه بكريه باش ما تغدي حتى واحد ما ديري برادتين ما صبتو كل بنادم. ما عندي غدا بتبدا مع راساتي انا انت المدرس ولا يدرس في الصيف ولا يدرس مسدود ولا يدرس. ما مسدود هذا غادي تسلم على المشاهدين. او دابا راه اصلا خلي يهضر. سلامة وبشركم مبروكة مبارك. وانا اليوم مع الدريسية الدريسية قالت لك بغات تمشي لمولاي ادريس وجمعة قالت لك ديني البرجاوة. دابا ما عرفتش شنو غندير واش نديو جمعة ولا نديو دريسية. اش قلتي هذيك النهار؟ ها؟ هو خالد اش قال لك؟ اش قلتي لي انت؟ قلت غنمشيو لبلاد اخرى. نمشيو للبحر مولاي بوسلام ولا هرهورة ولا على حساب في المدات نطرق. مولاي بوسلام. عمر ما مشينا مولاي بوسلام. ياكلوا الحوت تاع مولاي بوسلام. باش جمعة تاكل درسي هذا البركات فوريك راه عاد بحر هذا. ها شاطر. واشنو؟ غنمشيو للبرجاوة. تا تما كاين الحوت اجمع النواع في مولاي بوسلام. كاين الحوت النواع تما راه ما تاكليه من الحوت. واش درسيه تما بحال شي سكات ما ندفنوها. انا انا ما ندوز على الحوت ما ندوز تحت على الكبسه وصوصات قرب يا جماعه سلمي على المشاهدين قرب لنا. هاي محمد الدين جاب الحوت من الواد وفطنا عاوتوشي جابوه طيبوه ولا حتى خدمت عندك ما لقيت تقول لي ما لقيت هذيك الجوزه ضربتها تا هي تحلينا هي صافي بقيت شوف هي قبيله ويلي بنت عمي ماتت بقول لك عندي ساقط لك واش هاك الدحلي ما عندكش عقل تنقي. ودابا فاتت تدوت تترعد وانا ما صافي ما قلت كنهضر كم مره او حتى هنايا هي تجيب لي الخبز كارم. لا داك عارف الحوت اللي ودرا فيه راه فيه الشوك. هيا دابا لا واش عندك يا خالد هي تجيب لي خبز كارم الخبز كارم وانا نهوده هي تطيح باطله صافي قالت الله يا ربي الله الا الله محمد رسول الله حزره. درتي حياتي الله يا ربي تبقى كون زادك خبز كارم تا هو كون بحال تا هو الحاجه عرفتي الحبس ولادي وكل شيء غنمشي نحبس قلت لها ندير سير نمشيو نحبس. وماتت ولا قلت لها وي شوفي درسيه كلشي ولا سهل يديوك الطبيب يفتحوا لك عنقك من هنا يلقاو شوكه ماتت بشوكه. كنت علمت بالعقبي فين الطبيب فين حقنا فين عندي الطبيب ايوا خاتم مدير غايدير ايوا هذيك الساعه فين عندي هما الحديد ما كاين هما الحديد ما كاين والله خيط هاي وقلت لك هبطت والله. تعالي جماعه سلمي على المشاهدين قولي السلام عليكم على المشاهدين وهضري. والسلام ما بغاتش البرنجاوه. بارك الله فيكم البرنجاوه انا غندير المرنجاوه. نشوفناكم بارك الله فيكم بارك الله فيكم وربي يحفظكم فرحنا الله يفرحكم. ربي يحفظكم الصدر ولات من برا افضل. الله يعطيكم صحيح ها؟ الله يعطيكم صحيح وحد اختي تم دابا ملي دارت ولا تعطي يديك زوين. وخالد يا ربي حبيبي شوف الجو ونرجع يا ربي انت حاجه انا عاد تخصم انت حاجه انا ما تخصنا معاهم. انا مش الستره درسي راه باديه الستره. دابا انا خدامه غادر دابا الستره راه الستره كدور من اللور المصارات. عند السميعات ها؟ غادر الشتاء. انا ماني داري تقول قرا لا ندير لها الشعر ندير لها الشعر الدرسيه. صافي غنديروا لها الدروج ونديروا لها الشميعات. ما غندير طواطا منهم غنديري طواطه علاش طواط؟ باش تدخل شي واحد البلاد تصوني عليه جماعه تاكسي عليه تكلاكسي عليه. غنديروا الطواطه انا عاد الحاجه الشعير ماشي دابا حاجه الشعير ونولوا نحطوها ونقلبوها شتي ولد عمك اش قال لك؟ قال لك هو كيجيب محرات
قال لي ما تبغى له لسه وقال له غندير منه بس يهود التيو نيشان ان شاء الله نجيبهم قال انا العكس كذا ان شاء الله. ان شاء الله. قال والله يا خويا انا ندخل نشوف موسى شنو كيدير داخل. قال انا العكس كذا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. موسى تبارك الله عليك، الله يعاونك. الله يبارك فيك، الله يحفظك. خدمت هذا تسلي الجمعه. سلم على المشاهدين، سلم. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ عواشركم مبروكة. ايوا كتشوفوا انا مع الجمعة والدريسية ودائما حارزين عليا هنايا. عارفين ما كانش يدير كل عاودتوا ليا. ايوا عاد انت وتعبنا. ايوا اش عاد وتعبنا لا باش عندك شو عاد واحد اخر على جبت واحد اخر وخليتي. قول للمشاهدين شنو كدير موسى. قول للمشاهدين شنو كدير. قول للمشاهدين شنو كدير. قال لك نعم نزيد نديروا هذا الحيط هنا على حساب باش تعزل الطواليت وتوش بوحدهم باش تحالوا النساء معزوله هنا. ان شاء الله بالدور واحد الكريسه زوينه بالفوتايات. دوزان يجي يبرد بنادم اللي يجي يجلس الصابون واللوازم تاع الصابون وكل شيء دور ها؟ لا دابا ما عادش نقول البيت انا دخلت كل شيء. هنا تكون واحد الجلسه فوتايات ولا شي حاجه تكون دايره ان شاء الله. هذا يجي تبقى يشوفوا لي الماء وما علمش يدخل لي. هذاك الشيء اللي عندك الزايد تاع الشبكه ديال الصابون الوساخ هذاك الشيء حطيه تما كاين. ماشي هذا اللي يبقى في الدار ان شاء الله. ما يبقاش هذا ولا يجلسها مريحه. والله لا هذه ما كدرتيها جماعه كدير لك اسعافات الاوليه. راه تعاودوا شو حتى ما غاديش خرج العظم خرج من بلاصتو. لا تعطى خالد حتى لي هذيك الساعه ثقيله ثقيله هذيك سهله. عمره ما حبا طاح في بير ياك. انا جمع نعاونوا ساعه. اشوف انا ابو حاطيه راه ما قاصيش كاع عاود شد رجلك. راه باندي هذه هي البحاطيه الكبيره. باصك انا بحاكم على الجمعه. مالي بحالي بحال الجمعه. سرعه وحده دابا تعمل ما تسكت كاع هذا. تعالي يا جماعه تعالي رد عليها تعالي. وتعايرك انت. وانا قلت لك بابا انا كندير بابا. كي دايره الهزه ديالي يا جوره؟ كتولي حالتك درتي القحه هذاك انت والصابون. واش غنديروا مع المرو؟ ما نعاونوش كاع دابا يلاه. مروه قال لك عاونيني يا جماعه. تعاونيني هو قاعد خدمته يا جماعه. هذاك ديال الهضره ايوه يطلع له الدم. يا جماعه ايوه يطلع له الدم. ها هاي سرح خصك رجلها. هاي قاعد جري لرجلها جري نطري لرجلها سيري نطري لرجلها سيري. انا ما حاجه ما نقدر نقدر ديال الويل. المكتب مسلينا ما تتمسلينا وراه مقراش الدبوس. ومحط عاهل منا مزيانه وراه ادري طاحت عليا والله خير زياده. يلا يا جماعه خلاص مسدي لرجلها واش غنقصوا هنا اليوم. يلا باش تنقل لي جور. جيبي مطرقه يا جماعه جيبي مطرقه باش تردي لها بلاصتو. اي صحه صافي صحه سمعت المطرقه هي صح. شوف كذا يا جماعه اش كتكحبي تقاصر الدرسيه شوف كروكو. منا تلي كانت من بعد بو حسين هذا بو حسين. يا جماعه البلاصه عجبني مادام اللي تحط ما تنزع من بلاصتو. والله تضحك اخويا طاحت عليا راه واعره. نوضي يا جماعه فيك عارف ما طبيبه ما والو انت. ما تاكملني محمد شوفوا ما هدرتش معاه هدرت مع جماعه انا هدرت مع جماعه ما هدرتش معاك. هذا يقول لي البانديه. يلا خلاص نوضي خلاص صافي ستيلو بعدا في الناظر. هذا جمعوا درتي يا مصر واقف معك.
قلت لك انا جمعوا الدريسيه هذاك النقا عاد تشطاب عز عليهم تشطاب. شكون اللي درس دابا؟ شكون اللي ماتش انت راك جمعة تموت؟ عزريه الذكرى الدريسيه مخسره غير بهذاك الصنادل المشقه اللي كتشري تعرف تشري حتى الصنادل مزيانه مخسره بالصنادل هذاك الصنادل زوينين كنت داك الصنادل داير بحال الموكب هذه حمار شينيور يا جماعه ولا تجيبها وقلت انا غادي نمشي نجيبها وانا اجا دريسيه وقول له اش غادي نجيبها بعدا؟ شنو بغيتي محمد يجيب لك؟ حسك شنو بغيتي يجيب لك؟ امون وهي قلت انا غادي نجيبها وانا ما عارف وما عارفاش علاش اش غنسخر اش غنجيب لك؟ انا يلا اش غنجيب؟ اش غنجيب؟ قولي له جيب شينيور سيرولو قولي جيب شينيور وغادي نقول اجمع الدرسي لا تجيبو سيرات فاطمه قول لها قال لك الحصه كيعطيني ستاتي انت عارف باش تفهمك ستاتي ايه قال عطيني شينيور شنو شينيور قول لها محمد عاود عليها لا تخيل السر لا هاد الشيء جمع فيها نقول لها يلا سير انا غوت لهم نقول شنو تجيب سير انا سير نجيب انا سير نجيب ها انت جيتي يا جماعه دابا هذاك شويه ما عرفتيش تقولي ما عرفتيش شنو سميتو ما عرفتش شنو هو هذاك شنو هو هذاك شنو هو هذاك يا جماعه ما عرفت الحقيقة شينيور سميتو كون هذيك السنه كون كتحكمي الشين يلا يلا عاودي ديري يلا تمشي ديري السنان باش تبقاي تعرفي تقوليها وزقا بابا ما كتشوفي فيا اش تشوفي فيا شحال نقول شدي مع موسى شدي معاه الميزان راه بغيتي تراسي لك الدروج موسى الله يعاونك ما هضرت عاد هضرها تاكل ما تعاونك حتى شويه ها قول لها طلع شو عرفتي الدرج الدروج شو هما هذوك ولا نقصوا منهم عرفتي بحالهم دبات هاكا ها هاكا مزيان ها وين كاينين هما باش يقولوا مزيان دابا كيطرسي ما تعانيش انا الموتور انت شو يا جماعه انا نضحك علينا انا حلقه جديده يا جماعه شوف ثاني دعيو هذا ميزان موسى العباره ميزان واقف وميزان ناس ديري موسى ديري عمو موسى ديري موسى عمو ديري موسى عمو الرضا الله من النفل اسرار واش يا صاحبي اش هي جاوني حامض الشهديه هذيك ايه جا شكون جابها لك جابو محمد البارح محمد الحساكي ولا الديب هذا عطاني كان حسب الطابونه طوط عليها بصحه والراحه صح مسكون جاب لكم صرار درتي عطاتك شهديه قول لها شكرا قول لها شكرا خالتي جماعه قسمية قول شكرا دريسيه دريسيه محرفه على شبكتك ايوا قلت جيب الشبكه وحيد الكره راه غتخسر ايوا قلبي عليها راه تما قدامك شوف تبارك الله على مزينه غادا تجلس تخليها تما تحرار الا كبرت صافي ما بقاش فيها فايده شوف تبارك الله باقا هذا شباب تبارك الله وري الهزه وري للمشاهدين ها انتوا اصحاباتي ها انتوا شوفوا القرعه رانا كليت بلا اخرى رانا هي فين جا تعطلت عليها هذيك الدرسيه كبرت بزاف سير اللي تعطلت عليها مع ذاك الصباح تقول لي دايره ها هي هنا هي شي ندير هاد وين يا سيدي
يا حبيبي الخلي السكين خلي زين يا بس انا جيت غادي نقول لك زين ها قال خليته واحد قال تاي اللي قصروا يخسروا. السلام عليكم، دايرين لاباس بخير؟ دابا انا غادا ندير الفطور، دابا خصات الحوايج، انا دابا خدامه ما عندي دابا خدامه، دابا انا غادا انا عييت الصباح انا تندير دابا انا شو كنت دير من الصباح؟ ايوا خرج دار الماء السداد خرجنا كلشي، دابا انا خصات الحوايج وانا غادا ندير الحريره دابا الخبز راه عندي ما عندي الخضر غدا دابا انا خدمت وبارك عواسلكم، بارك عواسلكم وتقوم صحيحكم وسلام عليكم اصحاباتي.